ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا الذين يبايعون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد
يا